تدلوا عليا. شيء Saint-Valentin. تاع فروخ بوماضه وكا. شيء لا ولا لا ست لا. الحب في الكتب. يغذي ولا ما يغذيش؟ عيد الحب يا معلم يغذي، والله العظيم ورد ودنيا، وان شاء الله عيادنا كلها حب. Saint-Valentin صحيح هما فما côté دينية يقولوا مش نتاعنا. اي نهارك شكون ما يعرفش هذا الحب. كل زوز يحبوا بعضهم باز باش يعديوا مع بعضهم. والله انا نغزرها يعني حكايات تافهة، en plus ماهيش من عادات التونسي وماهيش من تقاليده. رايك؟ ماني حضرت للعزوزه توا حويجات عاد باش نعاودوا المحبة. هيا كهو عاد. نحن مسلمين وهذا عيد كفار خويا، ربي معاهم اللي يحتفل. باش نشري له cœur. باش نشري له cœur chocolat. عطيت cadeau لراجلي كاو. ما نعرفش انا مرة بركة هديت cadeau عمت sixième نتاعي. لا يا خويا الغالي انا نحتفل به مع مرتي بصراحة، فهمتني؟ عندي مرتي وولدي نحتفل به معاه من الاخر. ما تجيش يعني ال logique يقول تونسية وتزيد تهديلها عيب، يعني نعملوها في المانيا في السويد في فرنسا، بناتهم محلاهم عينيها خضر شعرها اصفر هكايا تبارك الله عليها تسحق cadeau، اما مش تهدي التونسية تهدي لها حنة هذيك يعني، ولا طرف شب لضبابتها. اما message ما فيها باس، نذكر بعضنا بورده بكلمه حلوة ب message. حضر ما يا حسن واحد يغدى باش نعدي واحد. كثيرة في تونس كلنا تو التواسر تشوف كل يحكيوا لك على الحب العذري كما قيس وليلى الوي، خاطر بعضهم وين يباتوا، فهمت؟ كان جا عندهم وين يباتوا راهم يمارسوا فيه الحب مش يحكيوا عليه. Pourquoi pas. نهار كل الايامات الكل ما je suis contre، معناها ما نعرفش عليه ما je suis contre. انا والجو انا والعبد est-ce que يستحق ولا لا؟ ان شاء الله يجيب لي حتى هو cadeau. معرس انا سيدي شيخ، اما ليه ما مش في سبب انا. باش نقول لك ما عادش فما امور يعني ما عادش فما حاجة sérieux يعني. الحاجة الاخرى اللي في وسط ال pression politique وكل نحبوا ندعموا الحب نسيبوا الزطله، على خاطر العباد باش ترجع تحب بعضها في الظرف الحالي مع البهايم والهوكش هذوما الكل لازم تتكيف. وكهو. لحظة لحظة.